السلام عليكم، واش راكم؟ ان شاء الله كامل تكونوا لاباس. اليوم ديتكم معايا حاجة جديده. كنت déjà حطيت لكم مرة هذا النوع من الفيديوهات، كيعجبكم بزاف بزاف. اليوم جبت لكم ثاني هذا النوع من الفيديوهات، فيه قنادر، قفاطن ملاح، الحوايج اللي تحبوهم نتوما، surtout العرايس راح ينفعهم هذا الفيديو بزاف بزاف. اذا هذا la vidéo ولا هاد défilé de mode تاع من دارت، شاركت فيه Chic Collection اللي داروه في عنابه في اوتيل صبري. هذه l'invitation، هنا داروا المعرض، دارت عده ماركات جزائرية داروا العرض تاعهم هنايا في عنابه في اوتيل صبري. انا صورت لكم تاع Chic Collection فقط وحطيته في هذا الفيديو. اذا نبدا، بديت لكم بهذا الموديل الاول، انا عجبني بزاف بزاف، على هذا بديت به. هي ما بداتش به، بدات بحوايج اخرين، بصح انا بديت به. دارته في القطيفه perlage حر من تحت الفوق. هذا le bleu roi راهي دايرته ثاني في القطيفه. راهو قطعه، عندها des modèles قطعه اخرين، طرز اخرين، perlage، بصح الطرز ما ديروش وحده، ديما معاه ال perlage، و perlage خضرا وخيط وحر كما بالكم. هذه قندرة perlage القسنطينيه غنية عن التعريف. التوقيفه تاعها ما شاء الله، كما راكم تشوفوا خياطتها لا يعلى عليها، الله يبارك. اذا Chic Collection وين جاية؟ جاية في باتنا، وعندها توصيل ل 58 ولايه. مرة نحط لكم حوايجها اللي ديرهم، تقدروا تروحوا لها في l'atelier تاعها، راهي في كموني. العنوان ورقم الهاتف راح نخليهم لكم في صندوق الوصف. وباش تشوفوا les modèles هذو في اليوتيوب، على بالكم باللي راهي تنقص ال qualité اليوتيوب، ماهمش باينين مليح، مش واضحين. تقدروا تشوفوهم في صفحتها على الانستغرام، حاطه الصور، حاطه les vidéos بشكل اوضح. هذا الملحفة راهي دارت العرض بثلاث ملاحف ما شاء الله، وحدة ب l'orange وال mauve، وهذه ال vert، ودارت وحدة كحلة بالقطعة، الباقي راهم perlage و des galons. يعني ما شاء الله تحسوا في هذا العرض ابداع وتناسق في الالوان، دارت mariage تاع les couleurs رايع، الله يبارك. اذا هذا العرض كان في 4 فيفري الاسبوع الماضي، بالسبت اللي فات. هذه الملحفه اللي قلت لكم عليها، la deuxième، هذه قطعه حاجة moderne بالتقليدي تاعنا، طبعا ما نساوش دائما اصولنا الشاويه. اذا نتوما كملوا الفيديو، راح نخلي لكم كل المعلومات في صندوق الوصف. شوفوا الحوايج اللي دخلت بهم للعرض وخليوا لي تعليقاتكم في جزء التعليقات كعادتكم، وما تنسونيش ب j'aime. هذه الملحفة الأخيرة برتقالي بالبنفسجي، اسمها le mauve clair، ألوانها ما شاء الله حاجة simple وفيها اللمسة التقليدية ب les accessoires وبالهيئة بالتفصيلات تاعها. هذا كاراكو ب la jupe، راه يدير لكم الالوان حسب الطلب. اذا انا ما نطولش عليكم بزاف، نخليكم تستمتعوا بهذا الصور تاع هذا اللباس التقليدي تاعنا الجزائري الاصيل. اذا ما تنساوش انكم تدعموني ب j'aime، والناس اللي اول مرة تشوف القناة تشترك في القناه، ونرحب بالمشتركين الجدد هذه الايام اللي راهم جاوني، ونشكركم على وصولكم الى 100,000، العاقبة ان شاء الله للمليون. اذا نخليكم في رعاية الله وحفظه، فرجه ممتعه، السلام عليكم. شكرا سيدتي، شكرا.